حاخذكم جولة سريعة على موديلات التراجي الجديدة، تعالوا وياي. نيجي اول شيء على موديلات التراجي الزارغون. الموديلات اللي وصلت هذا كليته زارغون نقي، طلاء بالروديوم، اعلى quality. هاي العارضة الثانية وهاي العارضة الثالثة. وبعدين نجي نحول على الموديلات الاستخدام اليومي. شوفوا الاشكال مالتها، باعوا ال quality، موديلات شيء احلى من شيء. باعوا الاشكال مالتها. هاي الموديلات اللي قدامكم كلها كاستخدام يومي. موديلات الحلقات كل موديلاته. وصلت. هنا موديلات النواعم ايضا زارغونيجن، ديزاينات شيء احلى من شيء. هاي الموديلات اللي يجي ايضا زارغون، موديلات الخشنه زارغون وكريستال. هذا كليته انسب الاسعار. اكسسوارات سيف، موقعنا ببغداد، حي الجامعه، داخل الجامعه مول.